كبيره، ما تخافش عليه. تو انت اول دربي ليه وفي ال poste هذه، معناها vraiment نقول له كان برافو. معناها صدقني، معناها que ce soit معناها défensivement ولا offensivement كان موجود، خدم خدمته. التالي تشوف معناها équipe معناها بالحق peut-être احسن طرح لعبنا كيف تحكي défense. قدام عمل ال rôle نتاعو وقت لازم، معناها ذكي سليمان، وقت لازم يطلع يطلع، وقت لازم معناها يقعد. معناها عرف بصراحه، اول دربي ليه نقول له كان برافو. هاني قلت لك ال personnalité نتاعو هي اللي عاونته. انتصار مهم للنادي الافريقي امام الترجي الرياضي التونسي، رغم يعني الماتش ماهوش كل واحد عرف شنو ينجم يسوى، فهمت؟ تعرف l'Espérance، c'est vrai، حتى كان l'Espérance ما كانتش باهيه اليوم، خاطر مش خاطر احنا vraiment عدينا طرح كبير، donc peut-être نقصنا من الخطورة نتاعهم. peut-être اللي يتفرج يقول لك l'Espérance مش هي، mais لا، ريتوها من الاول واقفة بالكدا، يعني خذيت ال10 دقائق الاولانيين، خذيت كما العادة معنا ال possession de la balle، mais احنا عرفنا نصبروا وعرفنا surtout نستغلوا les moments اللي هما دخلوا بعضهم شويه، كريتهم صار لهم relâchement، ما عرفش physique، mental، ما عرفش، هما يعرفوا اكثر. mais استغلينا الحاجة الباهيه اليوم اللي وقت اللي vraiment لقينا رواحنا معناها psychologiquement خير منهم، وقتها وين نزلنا، فهمت؟ و surtout انا قلت على البنك من جنبي اللي ضيعوا l'occasion هذيك، خاطر l'Espérance مش باش تضيع occasion هذيك 3 contre 1 ضاعت هذيك. قلت لهم على البنك، قلت لهم مش نربحوهم، خاطر بصراحة l'Espérance مش باش تضيع كره كيما هكاك. ضاعت الكره هذيك، يظهر لي جاتهم كره الماتش، وجاتنا surtout الكره اللي نحن في الوقت الباهي. و surtout انا فرحان لصابر، surtout صابر تعرف راجع من بعيد وعنده مده ما مركاش، donc وماركي في ماتش كيما اليوم، donc ما نجم نقول لكم برافو. بارك الله فيك.